المقادير واش نسحقو فيهم؟ نسحقو نص كاس حليب، نفس الكيل بعد اللي نكيل به، سوا كيلت بكاس نبقى نكيل به كلش، نكيل بخميق نكيل بها كلش. انا حنخدم بكاس صغير، يبقى عندي نص كاس حليب، مزيج بين حليب وماء، ولا تحبوا ديروا juste ماء وحده ولا حليب وحده، كيف تحبوا. انا خلطت نص كاس فرينه، مغرفه كبيرة زبده، سكر la vanille ولا sucre vanillé، ورشه ملح. هذا واش نسحق. اول حاجة نجيب نحط الحليب تاعي ونزيد له مغرفه زبده، ها هي الزبدة تاعي، نزيد له la vanille باش يجي بنين، parce que من بعد كنحطوا العظام. نزيد له نص مغرفه كبيرة ولا مغرفه صغيرة سكر، ونزيدو رشه ملح، وندي ندوب كلش على النار. هنا بعد ما دابت هذيك الزبدة مع السكر مع الحليب والماء، راح نزيد نص الكاس تاعي تاع الفرينة، وهنا نقص خلاف النار. لازمني نطيب درك هذه الفرينة، نبقاو نطيبو فيها، نبقاو نقلبو بال fouet حتى نطيب كاملة. نبقى chaque fois نقسم، انا مانيش قادرة نهزو même temps نصور parce que ما عنديش كيفاش نحط التليفون. L'essentiel ماما فهمتو. شوفوا la texture تاعها درك في ال début كيف تحسوها تبري، parce que مازالت مبلوله الفرينة، مازالت نيه كيما نقولوا، مازالت خضرة، ما نقدروش نديرو بها la pâte à choux، sinon يجينا معجن الداخل. لازم نشيحوها، نقلبوها كركوبه واحدة وتكون شايحه. شوفوا البنات، انا بقيت نعاود في نفس المرحلة هذيك اللي نعتها لكم هكا، ونبقى ندور حتى نتاكد باللي vraiment شاحت هاد la pâte. فهمتوا البنات؟ هذا هو السبب اللي يخلي les choux ما يصلحوش، يقولوا لك كم جاوني معجنين الداخل، parce que la pâte تاعهم ماهيش طايبه كيما نقولوا. فهمتوني؟ Normalement ها نبقاو نعاودوا في هذه العملية كيف هكا حتى نطيب لنا هذيك الفارينه. Chaque fois نهبطوها من ال fouet، يعني مانيش حابة نخلط باش ما نديرش عليكم الحس، ونعاود نطيبها mais على نار قليله. فهمتوا؟ كملنا طيبنا la pâte هذيك، نفرغوها في حاجة اكبر ونحاولوا نبردوها شوي، نديرو هكا نبقاو نقسمو فيه حتى تبرد، باش كي نصبوا لها العظام ما يديروش هذوك العظام الحبيبات، مع هي سخونة يصرى هذاك ال contact يطيب العظام كيما نقولوا. فهمتوني؟ بعد ما بردت شوي نبداو نزيدو لها في العظام. هاد la quantité تاع النص كاس تدينا من زوز عظمات العظمة ونص، قدره عظمه، ça dépend نتوما والحجم تاع العظام اللي عندك. نكسروهم هكا في حاجة ونبقاو نزيدو بشوي، ماشي نزيدو كلش ضربه واحدة. هكا هاني حطيت presque عظمه، نحرك ونشوف، نبقى نزيد لها غير بشوي. ندخل هاد العظام في هاد la pâte ونشوف اذا تحتاج نزيد لها، اذا ما تحتاج c'est bon. تحبوا تخدموا بال batteur ولا تحبوا تخدموا juste fouet برك. البنات la texture تاعها شوفوا كيفاش تجي تتلاصق في اليد، كي نقيسها تلصق. انا مانيش حنزيد لها عظمه واحدة، كفتني largement، بس راهي واجدة. انا البنات مانيش حنديرهم كبار، حنديرهم juste des mini éclairs، وانتم تحبوا ديروهم كبار ديروهم كبار. انا البنات حنجيب شوية ماء باش نعدل بهم هادوما الحواف هادو تاع les éclairs باش يجيو معدولين الكعبات وبرك. البنات جاوني 4 كعبات. فوق رشه sucre glace باش يديو هذيك الحموره ويجيو مقرمشين في نفس الوقت. درك ندخلهم يطيبوا على 180 درجه لمدة 35 40 دقيقة، mais ما لازمش خلاص نحلو عليهم ال four sinon يهودوا. البنات هم طابو c'est bon، خرجتهم دركا. انا juste برك حليت لهم ال gazinière الكوشة، حليتها خليتهم واحد 5 minutes هذيك باش يديو الحرارة تاع الغرفة، باش ما يصراش هذاك ال choc هذاك، نخرجهم هما سخونين خلاص. Après قيسهم البرد هذيك تاع الكوزينة راح يهودوا. Juste برك هذه لازم ديروها. شوفوا كيفاه يجيو محمرين باش ما يجيوش معجنين لداخل. والكعبة كي تهزوها باش تعرفوها بلي نجحت معاك، تحسوها خفيفة الكعبة. شوف راني نديرهم صغار انا كيفك باش كي نحشيهم ب la crème pâtissière يجيو معبيين. شوفوا تحسوا الكعبة خفيفة خلاص.